ما التكرير وصافي. كندير نفس نبدلها شي لعيبة نحطها هنا، ندير لك الريحة. خص ضروري تبدلي بشي لعيبة باش ما تحسبلكش التكرير. يلا خواتاتي نديرو الصندوقه، بسم الله. يلا يلا نجيب لكم. يلا اختي، يلا دوير الزمان، يلا لا لا نوضي نوضي نوضي. يا ربي يا ربي حبيبي، ديرو يتشارج زعما. يلا نديرو دابا الصنيديقه. The Bluetooth device is ready to pair. يلا يلا يا بنات، يلا يلا يلا. ويلي خوتي هذا ما باش يخدم ولا شنو؟ الو الو الو. ويلي شارجينا شوية. The Bluetooth device is ready to pair. يلا يلا يا بنات يا حلوات. الناس ما كيتسمعش الصوت بزاف. راه شي هذيك اللعيبة اللي كتلصق هنا. نزيد اخوتي في الصوت زائد زائد نشوفو. يلا يلا كنمنقو الصوت. يلا يلا يا بنات يا حلوات. يلا خديجة المصداقية منوضه الحراقيه. اليوم عندي الصندوقه. يلا حبايبي الغاليين من اي بلد، مرحبا بكم. الصنيدقه ديال الزمان ما شافوها عينين ما تبعوها رجلين، بينك وبين الله خبعيها اختي دوي الزمان. يلا حباباتي، اكثر من شهرين هذه ما درتها لكم. يلا صحاب الصندوقه يديروا القلوبه، اللي ما عندها الصندوقه غدا ان شاء الله تشري الصندوقه. اللي يلا دخلوا عندنا جداد، يلا بداو معنا في 2026، عشريو صنيديقات ومازال الحال، باقي شهر 4 5 6 7 حتى الاخر 7 ان شاء الله نحلوهم. يعني باقا 4 شهور، كل سيمانه تحطي اللي قسم الله. الا كنتي كتمشي عند الجزار كتخلي 200 اورو، غتخلي غير 180 اورو، 20 اورو غتشيطيها. كنتي للسوق غادا تخلي 60 اورو خضرة وديك شوية شوية، داك راك معرف كلشي غلا، 10 اورو غتجيبي ديريها هنا. كنتي اختي كيجيك الغاز 300 اورو، غتقتصدي باش يجيك 200 اورو، شيطي 100 اورو. كان الضو كيجيك 40000، شيطي اقتصدي فوق القياس يجيك على 100 اورو، 100 اورو ديريها هنا. فين غتجمعي الفلوس؟ ضربي حسابك في راسك. نتكايس ميكونش راجلي في الدار باش نطيب انا بوحدي وندير عشليضه. هانتي البوطه ما شعلاتش. نعطيكم التحرميات ديال هادشي، التحرميات مهمة ماشي ديال التحرميات الخاويات. تفيقوا وتعيقوا. انا راجلي عيجي حتى الليل، كاين غير انا ولادي في المدرسة، انا ندير شليضه غنشيط من البارح. ها البوطه ما شعلاتش حتى الليل، غنطيب طويجين ولا كوكوط قسم الله، غنشيط الغديوه الغدا. هنا فين غتجمعي الفلوس؟ نوضي المبتدئه جمعي راسك. فهمتي حبيبه ديالي؟ انا مثلا غنشوف الورقة، الشهر الاخر والشهر الاخر جاتني 300، الشهر جاتني 100، نديرو انا كتجيني 100 اورو، عاد 100 اورو ديال الغاز غنقتصد تبقى تجيني 50 اورو، ديري هنا 50 اورو. الا بغيتي تجمعي الفلوس راه تجمعيها راسك، انت هي مولات الدار، انت هي اللي في البيت، راجلك مسكين ما كاينش، داخل خارج ما عارف والو. صافي حبيبه، وسيري على الله وديري هاد الصنيديقه وما تقوليش ليا لا في اوروبا كيجيني هذا. اقتصدي. علاش؟ عندك اختي 30 عام غتغمضي عينك غتلقاي عندك 60 عام، 30 عام دازت وحتى حاجة ما درتيها اختي. علاش؟ راه هنا خصنا نفكروا. وهنا هذا الراجل كاع مثلا دايرة صنيديقه وكنقتصد، واحد الشهر ما قداتوش الفلوس، جاتو راسو راس، جا قال لي يا بنت الناس انا غنخلص راسو راس، غنخلص الكرا، هاد الضو معلقه باش نخلصوها، الغاز ما عندي باش نخلصوها، يقطعوهم لينا، المصروف ما عندي حتى لي باش نكمل الشهر، غنحل ماك الصندوق انا. علاش دايرة الحزه هاكا؟ يلا شي نكملوا الشهر برعين هاكا. خصها تكون المراة الا بغيتي تعاوني وتخلي راجلك يوصل. يكون عندك الراس والعقل. شوف الريحة طاحت. الصندوقه تصلح ليكم، ضلوا طلبوا اللايفات والخاص. ها حبيبتي، من اللي طلبتك اختي عفا عليا الله، الله اللي عطيتيني ربي رزقني. ويلي تنطلبوا في الخاص كاع. ايوا الحمد لله اللي عطانا شي حاجة الله يعطيه الخير. دخلت وحده هدات لي دابا 12000 ومشات. دخلت قالت كلام من السعودية، حطت لي 12000 60 اورو مشات. سعيدة في ايطاليا اختي كتعيطي لي في ال live، قطعي سعيدة ما تعيطيش في ال live. سعيدة اختي صوني في النمرة الاخرى. واش يا حبيبتي النهار اللي طلبتك في الخاص ودبرتي عليا عفا عليا الله، حنا كاع كنسعاو الله. سعيدة اختي ما تصونيش في ال live. ام انس صوني سعيدة، ام انس الياس، ام علي، دخلوا لل groupe، دخلوا لل groupe البنات، قولوا لها ما تصونيش لا في ال live. شتي حبيبتي قلتي كتسعاو في اللايفات، زعما كنخشاو في الصندوقات وكنسعاو في الخاص، بزاف عليك. والناس مساكن اللي ما عندوش الله يسهل عليهم، اللي عنده الكرامة عنده كلشي، باقا ما تزيديش من كرش امك باش انا نسعى غيرك. انا عين الدعم القناة اي واحد تيقولوا خدي مني عا هادي، اي واحد ماشي تنقول لهم لا، من حقهم داير المواضيع ولا داير الروتينات ولا داير بزاف المسائل، من حقهم يقولوا ال live ما كنتخلصوش فيه، دعمونا ال live super chat. انا ماشي كنلومهم، ولكن انا على راسي ضد مع راسي، ما نديرهاش وما نقولهاش واخا يبقى فيا عرق. كندير live حيت انا باغا كنستافد منه، كنفوج، كنستافدش منه ماديا في الروتينات، كنستافد من السلعة كنبيع كنربح، اما الروتينات ما كنستافد حتى حاجة، فابور معمره وقتي، حتى انا كناخذ طاقة فوجه، هادشي غلا من الفلوس. انا راحتي كنزيد نتشجع، كنشقى وانا في live، واخا انا معكازه وما قاداش كنتوقد، فهمتي؟ يعني كناخذ حوايج زوينين غلا من الفلوس. اما live التجارة انا كنخدم على راساتي، فهمتي حبيبه؟ انا قلت لك الحبيبة عايرتك ما والو، صافي بزاف عليك باش نسعى، بزاف عليك. شي انا مثلا يكون عندي عقيطون الحمد لله كلشي زين وساكنه فيه، عندي طبله، ونخرج نخدم، نمشي نصبن عند العيالات الحرات، نصبن حيت غنخدم بدراعي، غيخلصوني يتعاملوا معايا زوين، انا تعاملت معاهم بدراعي وما تعاملوا معايا، ونجي نتقدى ناكل وما نسعاش. انا سيري في حالك. هاد لالاك هاد الفلوس هادي راه غنخشي في الصندوقه ديال الكرادي ديال داري، ديال الكرايه، داري ملكي صافي، هادي ديال الكرايه، ربي شاد عليا، هادي ديال الكرايه. انا تبارك الله راه كنبيع السلعة، ما كنديرش من السلعة في الكوك فنايا في الصندوقه، كنديرش انا فلوس السلعة في الصندوقه، كنخدم بدراعي، كنفعل القنوات، كنبيع الابونيات، كنبيع السوايع، ما كنديرهاش هنا، كندير فلوس داري ديال الكرا هي اللي كنخشي في هاد الصندوق، وديرها في الطانطو د راسك، ها هي 100 اورو جبدها ديال الكرا ونديرها هنا. OK، ايوا سيري في حالك. برافو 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 على كلامك الحبيبة حكيمة من فرنسا. شكرا حبيبتي حكيمة من فرنسا، بغيت ربي يحفظك. خليهم يهضروا السم اللي فيهم، كل واحد رزقو لا حول ولا قوة. وانت تشوفي اختي حنان، لا قلت لك فلوس السعايه اللي كنسعى في الخاص، كنسعى في اللايفات عندي في الصندوق، زعما كنسعى وكندير في الصندوق. زيدي على بنادم. سعيناك وعشنا، طفرتينا وعتقتينا، مصيبة. يلا خوتي كملوا الصنيديقه، نبداو نبيعو ان شاء الله. دابا نهار خوتي تصوروا عاد شافوا عندي super chat. واحد المرة واحد السيدة من السعودية، كانوا شي جوج، عرفتي ال live ديالي راه كيتهز ب super chat، تيتهز. هي مغربية مجوجه في السعودية وعندها لوستها، تقول لها بارطاجي لي ال live ديال خديجة. Son père chante، son père chante. الزرزير عندي. ايوا نقول واليوتيوب كانوا يعايروا وتيتهز كيضربوا فيا والمعيار. ما تنقول عطيو super chat، ما تتقول. حنا كنبغيو كندعمو لك ال live، حنا كنحبوك، كنعطيو كادوات. واحد السيدة كتعطي حاجه، قالت لي بغاتك تشري cadeau، تيسا من الادسنس وريتها ال cadeau في الخاص. انا شريت ال cadeau اللي بغيتيني نشري بفلوسك. تعجبيني بزاف، ولكن انا بغيت نقول لك ما عرفتش كيفاش نجمع الفلوس. قلتي نجمل، ماشي مشكل، نجمع الفلوس. الان راجلي هو اللي 5000 درهم كيصرف هو كل شيء، وحتى ال salaire ديال غير زعما ما عرفتش كيفاش ندير. اختي وفاء ديري، علاش ما ديريش؟ الا كنتي كتعيشي في المغرب و5000 درهم ديري اختي منها. انا عندي عائلتي قسما بالله كل عام كنمشي نلقاو زايد الحاجة. انا عندي واحد بنت خالتي دخلت تقولوا على راجلها واقيلا خدام ما عرفاش، اصلا هي مسكينه فرقه مع راجلها. انا كنمشي تبارك الله كل عام تلقاها دايرة حاجة. حتى الدار كي دايرة ولات بنتها عتولد، الزرابي داروا الزرابي ضربوا للدار كلها جداد، كاع بنتها عتولد. كتشوفوها باش عايشه، ولدها خدام باقي صغير يلاه بدا شي عامين، خدام مسكين في الشركة كيصيفط لها شوية، دايرة المداوره، دايرة دارت بنيتها حتى هي مجوجه تما حداها كتفتف شوية وكا. المهم راجل بنتها كيتفتف شوية، يعني ما عندهاش شي salaire. كنمشيو تنبقى نشوف، قالت لي بنت خالتي عندي واحد 120,000 ريال ديال المداوره كنشدها كندفعها في الفراش. لما تقولوا عامرة راه راجل راها لاباس عليها وشبعانه تبارك الله، تمشي الحلاوي الماكلة كتعرض علينا كي دايرة، الكاسكروت كي داير، حتى الكاسكروت هو تلقاي الشكيان. والدار ديال امها اللي كتفرج، حتى الدار مسكينه خلاتها للراجل، دار امها بنت خالتي، الدار ديال والديها. كتقولي شوفي الدار ديال الله غنمشيو كلنا غنموتو غنديبوها معايا، ونهار تموت امي مسكينه ما عرفتش السابق يجيو خوتي يخرجولي وانا غنمشي نكري كريها بيت ما على باليش. وكتفرج شوفوا القلوب كي دايرة. تقولي ولا الدار عندي معايا كنا غنموتو، نهار وليداتي يديروها راه يديروها ليا، كبروا وليداتي وتقرا بنيتي بنتها كتقرا تخرج دير ليا. السلام السلام المرضية، خلي الكلاب ينبحوا راه غير الحسد وما وصلوكش، الله يحفظك من شر الخلق. حبيبتي سوكا بخير كي دايرة لاباس عليك؟ اختي اكرام بيس، لاله خديجة طورينو المصداقية وبنت الاصل والزوج الصالح. شكرا حبيبتي اكرام باس، شكرا. انت باينة جزائرية حبيبتي، شكرا. يعني 5000 درهم كيشد راجل تبارك الله راه كيشد وما كيعطيش المصروف. عاد تفاهمي انت وياه وديري الحال راسك بزاف. اختي الرجالة ديالنا هكا في البداية، نقول من بعد لا طولتي عتولي الامور كلشي. الرجالة في البداية ما يعطيكش، انت عاد جاية ما تيخاف ما تخرجيش راسك، ما تعرفيش تبدريه عادي. ولكن ملي كديري وليداتك وكتبقاي تعاوني حتى انت وتجمعي شوية شوية، كيشوفك مراة ونص وكتبيني بانك راكي مراة مكافحة، صافي الراجل ديك الساعة تيثيق فيك، تيعرفك بان راه انت غتخزني وغادا تعطيه، غتخزني وعيقاك في الحزه. تعرفي يا اختي، اما في البداية ضروري الراجل ما يديرلكش مصروف في ايدك، خاطر كنتي خدامه انت وياه راه عادي. نعم اختي الجزائر، نعم اختي جزائرية وعيش في المانيا، مرحبا بك حبيبتي في الجزائر وفي المانيا، مرحبا حبيبتي اكرام الغزالة، ترحب بك الجنة حبيبتي، الله يعطيك الخير اختي اكرام. ديما كنلقى دعوات زوينة ديالك وكنقول جزائرية، هانتي دابا جزائرية كتعيشي في المانيا، الله يحفظك حبيبتي. مريم خديجة الزين، تفكري ديما واحد المثل، اذا لم يكونوا لديك حساد فاعلم انك انسان فاشل في الحياة. هذه عندك مريم، مريم 18، برافو. شكرا حبيبتي. السلام على الجميع. ما تنساوش لايكات. شكرا حبيبتي سكينة، كتقولوا ديروا لايكات. شكرا ماريا. ماريا الله يوفقك ويعاونك، لانك امراة مكافحة، والله يقويك ويبعد عليك شر الخلق. شكرا يا ماريا حبيبتي، merci beaucoup. وفاء، لا راني مزوجه 5 سنين ودابا عندي بنوته. دابا المشكل هي الوضعية ديال السكن ديال ما كيسمحش ليا انا نخرج نتقضى، فهمتي؟ عاد تكوني بعيدة على المدينه. واش غنقول لك اختي؟ ما عرفتش والله غنقول شي حاجه. نتسمى حنا كنحرضوا العيالات، حنا كنصحوا. واختي شنو؟